ولكن l'Étoile Espérance, c'est l'Étoile Espérance. ونحب معناتها نحكي فيه الموضوع هذا لانه باش ما يصيرش لبس. معناتها مهم اذا كان تحب نحكيو فيه تو والا بعد ما نسكروا ملف الانتدابات نحكيو فيه. هو على علاقه، لانه بالنسبة لي وبالنسبة للمتابعين الكل، اللي حل سوق الانتدابات هو ملف فرانكو. كان راجع للنجم وجاء سوسه، تابع حصة تدريبية ومن بعد فرانكوم جاء للترجي. من الاول؟ لا، مش من الاول. نهار اللي جاء في المطار جاء للترجي. قبلها جاء لسوسه وجاء l'Étoile. قبلها جاء ليلة اللي فرانكوم، العباد لازم تعرف، فرانكوم زوجته وابنته، بنته، ساكنين في l'hôtel في سوسه. L'hôtel هذا نعرفه خاطر l'hôtel اني مسؤول عليه، اللي فيه بنت فرانكوم ومرت فرانكوم. شهر، 3 جمعات، شهر حتىكش ليلة اللي فرانكوم باش يجي l'Espérance. وقت اللي فرانكوم كلم زوجته وقال لازمك تغادر النزل، زوجته وبنته خلاهم يخرجوا في l'hôtel، خاطر فما وقت الحديث اللي كونه هاو الترجي على الخط وهاو الترجي على الخط. كنت في تونس عندي شغل، والله مش عنده حتى علاقة بكره القدم. كلموني، قلت لهم هاني جاي. كيف جيت نلقى المراة مفجوعه، وهي ماذا بها تقعد في سوسه، ماذا بها فرانكوم يجي l'Étoile. وفرانكوم خذا قراره واختار معناتها عالم الاحتراف باش يمشي l'Espérance. بالشيء اللي صاير ولات معناتها bras de fer بين l'Étoile و l'Espérance. الناس في سوسه، المسؤولين هذوك اللي سمعتوا بهم، مشاو للمطار le lendemain لانه عندهم غيره عليه، خاطر كي جاي عمر 16 سنة جابوه هما ويعرفوه، يعرفوه مليح. معناتها بايتين في النزل. فلا فجيت قالوا لي راهو هكا وهكا وراهو passeport اتهم في ال réception، ما حبوش يرجعوهم. مشيت كلمت ال réception، خذيت لهم passeport ات، عيطت لزوجته، مديت لها passeport ات شخصيا، قلت لها ما تخافش، فما حتى مشكله. وهو اختار معناتها حسب ما فهمت، قلت له راه ماشي l'Espérance، مادام قال لك اخرج من غادي راك ماشي l'Espérance. هي خاطر قالت لي ما نعرفش، يمكن ما قاليش زاد خاطر ما عندوش ثقة فيها، خاطر حاسه تحب تهزوا l'Étoile. مديت لها passeport ات، وبنته جاتني كيف كيف في حجر، اعطيتها بوستي، قلت لها بابا وجاي غدوه برا نمشي له لتونس. قالت مشيت على روحها. من غدوه جاي هو لتونس، والمسؤولين تاع l'Étoile فهم اللي مشى معناتها موجود في تونس، وفهم اللي سمع بيه جاي، وفهم اللي كان مسافر المكان اخر في المطار نهارت. والكلهم يعرفوه خاطر هو معناتها ولدنا عنده 20 10 سنين، سوسة صغيرة مش كبيرة برشا معناتها. اللي donc voilà صار اللي صار ولا موضوع، ومبروك عليهم هما اللي خذوه. ولكن à un moment donné معناتها يلزم l'Espérance، اني حسب رايي فريق في قيمة وحجم l'Espérance يعملوا شوية recherche ويوليو معناتها يعملوا معناتها شوية détection تاع ملاعبيه وكل شيء، ما نجموش يقعدوا ياخذوا. من حقه باش ينافس وياخذ الملاعب. Bien sûr. قواعد اللعب. Bien sûr. احترام قواعد اللعب. تو مثلا تشوف ملف نيمار بين برشلونة وال PSG. فرانكوم ولا غيره. باش نسألك سؤال، يعرضك فرانكوم في ماتش من الماتشات الجايين في سوسة ولا في تونس، سلام عليه؟ ما نعرفش. اول حاجة l'Espérance l'objectif نتاعهم مش انه يدعموا الفريق باش يجيك شريط. هما مثل فرانكوم ايش يقول لك المسؤولين نتاع الترجي؟ ثلاثة حاجات يقول لك. اول حاجة ما نخليوش l'Étoile تقوي روحها، تقول عليه ال poste. رياضيا يعني. اي، تقوي روحها، معناتها يعتبروا اللي هما عندهم une petite marge d'avance vu les résultats تاع ال championnat تاع العام اللي فات، donc لازم ي maintiennent ال gap هذاك. Donc اي حاجة بامكانها ان تقوي l'Étoile، l'Espérance ماذا بها. معقول معقول، pas de problème، بالعكس. هي استراتيجية ادارة واستراتيجيه نادي. اللي كان في فرانكوم هو انه الترجي يقول لك لازم نحاولوا نخلقوا ازمات بين الادارة نتاع النجم الساحلي والمسؤولين والجماهير نتاعهم. Donc هما يقول لك المسؤولين هذوما معناتها كل ما نضعفوهم حتى مع الجماهير نتاعهم، كل ما هما كترجي يقعدوا اقوى. Donc كشريده مش باش يبدل، باش يغير الترجي الرياضي التونسي معناتها، en tout cas في نظرهم. ولكن يقول لك كي l'Espérance تهرب به، حتى من بعد يمكن ما يحطوش حتى على ال gradins، ولكن يخلقوا ازمه، يعملوا مشكلة بين الفريق والجماهير. ترجي قلت لك متى قلت لك الاستراتيجية ان l'Étoile ما تقاويش روحها. اللي نتصوروا صار انه معناتها ينجموا يكونوا ما نصحوش بينا الاشقاء المغاربه، قالوا لهم راهم فك عليكم منهم، peut-être يقولوا لهم كلام مش باهي، معناتها حاولوا peut-être ما يخرجوناش في ثوبك الفريق المثالي. ما تصير العلاقات بين الاشخاص وكل شيء، mais باش تقول الترجي مش تقول الترجي ولا مجرد تخمين؟ مجرد معناتها ملاحظة من الكواليس اللي نجم نكون عندي عليها فكره، صارت في المغرب. تبقى الحقيقه وراني كل واحد نعطيه حقه. رياض بنور en personne جاني وقال لي رانا ماناش باش ناخذوه، ما حاجناش بيه في المغرب، وعندي حتى معلومة اللي كونه كان اتصال بينه وبين رئيس النادي في الترجي وما نصحوش حتى باش يدخل في لا، سيد حمدي مدب فيها جمله، يعني موجود. أي لا. اتصالات في الاتجاه. لا، مش نقول لك اكثر، ما تقلوا مش لازم حتى تسخن لهم الامور، خاطر رياض ما نجمش يقعد رايت، ما لازم مش يعمل لك، فهمت؟ قالوا فك علينا، مش لازم حتى تسخن لهم الامور.